مساء الخير، تحياتي أعزائي المشاهدين. حلقة خاصة من المركز الكردي للدراسات حول الأوضاع والتطورات الأخيرة في شمال شرق سوريا. معنا طبعا الحديث الزميل شورش درويش. تحياتي زميل شورش. تحية طيبة دكتور طارق لك وللمشاهدين. أبدأ الحوار بالتغريدة الأخيرة للجنرال مظلوم عبدي منذ عدة دقائق، يقول فيها: عقدنا لقاء بناء ومثمرا مع السفير الأمريكي توم باراك والأدميرال براد كوبر قائد القيادة المركزية الأمريكية، وذلك في إقليم كردستان العراق. إن دعم الولايات المتحدة الأمريكية وسياسة الرئيس الأمريكي ترامب لعملية وقف إطلاق النار، بالإضافة إلى جهود السفير باراك للعودة إلى الحوار والمفاوضات بيننا وبين الحكومة السورية، أمر جاد وذو أهمية ومحل ترحيب بالنسبة لنا. سنعمل بكل الإمكانات وبشكل جاد لتحقيق اندماج حقيقي والحفاظ على وقف إطلاق النار الحالي. تعليقك زميل شورش؟ لا يخلو تصريح الجنرال مظلوم عبده من لغة دبلوماسية. دور ترامب خلال الأيام القليلة الماضية كان أكثر من لا بدنا نقول كان ترامبي بامتياز. كان كلام يخلو من الاحتفاظ بالحلفاء. هذا الرجل يتخلى عن حلفائه ويتخلى عن كندا، عن فرنسا، الآن عن المملكة المتحدة، عن ألمانيا. وبالتالي هو في صيغة سياسة تقوم على تبديل الحلفاء بآخرين من أجل القيام بمهام تعجز إدارته عن القيام بها. أنا باعتقادي الأولوية الآن هو لدعم وقف إطلاق النار، فك الحصار عن كوباني، فك الحصار عن سجن الأقطان، التوقف عن قصف الأعيان المدنية في الحسكة وفي ريف محافظة الحسكة. الأولوية الآن لتثبيت وقف إطلاق النار والذهاب باتجاه مفاوضات. الوضع تبدل في المنطقة، لا يمكن النظر إلى ما جرى بعيد عن يعني عن البروسيس أو العملية التي قادت إلى ما نحن فيه الآن. الكلام الإعلام العربي يتجنب الحديث كيف وصلنا إلى هذه النقطة، يتحدث فقط عن نجاح عسكري لسلطة دمشق في مواجهة قوات سوريا الديمقراطية، مثل ما كان يتحدث عن سقوط نظام بشار الأسد، مثل ما كان يتحدث عن الكثير من المسائل مقطوعة الصلة بالظرف الدولي والإقليمي. هناك ظرف دولي وإقليمي، هناك نظام وظيفي في سوريا يؤدي خدمات جليلة لإدارة ترامب، تصب في مصلحة واشنطن، تصب في مصلحة الدول الإقليمية. لكن بطبيعة الحال يمكن النظر بأنه التفاوض الآن، اتفاقية 18 يناير، هل ستصمت أمام خروقات وقف إطلاق النار؟ يوم غد أو بعد غد ستتم إجابة قسد على طلبات دمشق، أو على الاتفاقية بالقبول والإيجاب أم بالرفض والسلب. داخل هذا الجو يمكن الحديث عن أن خيارات قسد تراجعت مع إخلال الولايات المتحدة ب- بتعهداتها بحماية المنطقة من خطر داعش الذي بدأ يتفشى. هناك ضعف أيضا يعتري دمشق، موقف صعب ستعاني منه دمشق مع تفشي داعش في المنطقة، مع الحروب الانتقامات القبلية بين القبائل العربية، من احتمالية الذهاب باتجاه صدام عرقي كردي عربي قد يحطم المنطقة مرة أخرى. كل هذه المسائل هي تعبير عن فشل السلطة وليس عن نجاحها في اجتراح حل سياسي كان ممكن بالتفاوض مع قوات سوريا الديمقراطية. الكثير من الأطراف ضغطت على دمشق من أجل إفشال 10 آذار، هناك من يضغط أيضا لإفشال 18 يناير. هنا يبدو الدور الكردستاني، التضامن الكردستاني يعطي دفقة للكرد في سوريا بأن مهما تخلى العالم عنهم ومهما تخلى حتى السوريين عنهم، فهناك آصرة قومية تمتد خارج الحدود يمكن أن تشكل رافعة للموقف والصمود الكردي في سوريا. أما بالنسبة ل ما يمكن استشرافه دكتور طارق، هو أنه كل اتفاق مع هذه السلطة يجري الإخلال به من قبل هذه السلطة نفسها. لكن هذا غير كافي ولا يشكل مبرر. العالم كله يرى الإخلالات بالنسبة لسلطة دمشق ويتفرج ويدعم. قيل بأن اتفاقية 10 آذار هي رافعة لرفع عقوبات قيصر، لا أحد يلتفت.
مجلس الأمن يندد ويخاف على حياة المدنيين، والمدنيين تحت الحصار في كوباني. كل هذا الجو المسرحي العالمي يعني يتم فهمه. يجب أن نتفهم ما يجري، أن يعني أن نكاشف بعض بالحقائق على الأرض. نعم. زميل شورش، راح نعمل البرنامج بس 30 دقيقة، وإن شاء الله بشكل يومي نحافظ على يعني هذا البرنامج يكون موجود، وأيضا لمدة 30 دقيقة محاور كثيرة وأسئلة كثيرة. آه، كان في اتصال أيضا من ماكرون الرئيس الفرنسي للجنرال منظوم عبدي، أيضا ذكرها في تغريدة له. طيب، يعني وقف إطلاق النار، لكن هناك كما أشرت حصار على كوباني. رأينا مدافع كبيرة تطلق النيران بشكل عشوائي على كوباني. لا نعرف من أين جاءت السلطة بهذه المدافع، تبدو جديدة. وأيضا أشرت إلى المقاتلين في سجن الأقطان في الحسكة، وهناك حصار للحسكة نفسها، وأيضا من محاور أخرى على القامشلي كذلك. يعني النار لم تتوقف، لا ليس هناك وقف لإطلاق النار. طيب، فرنسا تتصل وأمريكا تضغط وتوم براك وإلى آخره. أليس يعني هناك حاجة لقوات فصل، قوات دولية هي تراقب، تذهب إلى الرقة يعني تخليص المحاصرين هناك الذين يحمون السجن داعش، وهم بدون أكل وشرب منذ أيام؟ يعني أليس لدينا حاجة لقوات دولية تفصل بين المتحاربين، وسيما وأنه يعني اتصالات على أعلى المستويات؟ طيب يبعثوا قوات دولية إذا هيك مهتمين بالوضع. يعني أنا باعتقادي في خلل بالمنظومة الدولية. فرنسا ليست على وئام مع واشنطن. يعني هذا طلاق سياسي بين ترامب وماكرون، لا يمكن إجماعهم على موقف واحد. هناك خلل في المنظومة الدولية. التدخل الدولي لا يأتي إلا بعد مجازر، يعني تزكم أنوف العالم، بعد تحرك المجتمعات الغربية، وهذا لن يحدث. لا، يجب أن لا يحدث أصلا تدخل دولي. يعني لازم بالأول نتعرض إلى حرب إبادة على طريقة رواندا أو على الطريقة السورية نفسها، بعدين يتحرك العالم. أنا باعتقادي هذا الأمر غير ناجح. تمنينا أن يكون القتال تفاوضي الآن. يعني المقاومة في كوباني وفي الحسكة ترد على مصادر النيران. لكن هل هذا القتال تفاوضي من أجل تسريع عملية الاندماج؟ ما بالأصل هي بدها 4 أيام بس. المهلة كانت 4 أيام. داخل ال4 أيام لماذا تقوم بقصف الأعيان المدنية، بقصف المدن، تحاصرها؟ في هذا البرد القارس أهلنا في كوباني يعانون من البرد وشح الأدوية وشح الطعام وشح الوقود وكل أنواع ما يمكن تسميته بجرائم الحرب. من قليل أنا سمعت أحد الناطقين باسم السلطة يتحدث بأن ما تقوم به قسد في كوباني يرقى إلى أن يكون جريمة حرب. يعني قسد هي التي حاصرت نفسها وقطعت عن نفسها الماء والدواء وإلى ما هنالك. يعني هناك نوع من ترويج بلغة جوبلزية، تكرار الأكاذيب لجعلها حقائق. أنا باعتقادي ما ممكن التعويل على الموقف الدولي من الأصل. يعني كان هناك تعويل خلال فترة 10 مارس تنفيذها خلال سنة واحدة، بعد ذلك تغيرت. الأطراف الدولية تنازلت، الإقليمية تنازلت عن الكثير من تعنتها لصالح سياسات جديدة. مثلا اليوم دكتور طارق في خوف من حرب سنية شيعية. اليوم في خوف من انسحاب الولايات المتحدة من سوريا، وهذا لن يصب في صالح دمشق ولا في صالح سوريا. يعني القوات الأمريكية أصلا اليوم بحكم المنسحبة. يعني قصف المدن، فرار سجناء داعش. مع ذلك عم نحكي انه اذا انسحبت القوات الامريكيه شو بيصير؟ ما هي منسحبه بحكم المنسحبه منذ الحرب على الشيخ مقصود. طيب سؤال اعتراضي، إذا كانت أمريكا بدها تنسحب وأخذت المعتقلين وعددهم يمكن أكثر من 7000 للعراق، ما بعرف إذا العراق بده يقبل ولا بده يرفض، كمان لسه ما في تأكيد. طيب، لماذا ولأي هدف إعداد سلطة أحمد الشرع؟ يعني دولة وظيفية، سلطة وظيفية، لماذا؟ يعني راح يحاربون فيها الفضائيين ولا روسيا ولا الصين؟ إذا أمريكا بدها تنسحب وراح تأخذ معها معتقلين داعش. طيب هذا السؤال حلو كتير دكتور. يعني حاولت الإجابة عليه في ذهني اليوم طول النهار. يعني إذا كنت أصلا مؤمن السجون وأنفقت عشرات ملايين الدولارات من أجل تأمين مرافق داعش،
من أجل تمويل قسد للقضاء على داعش. أقمت هذا التحالف الدولي من 89 دولة زائد سوريا. داخل هذه المعادلة والانتصار الساحق على الإرهاب لم يقتل خلالها جندي أمريكي خلال فترة التعاون مع قسد إلا في حوادث مرورية أو ارتداد مدفعية. يعني داخل هذا المناخ الإيجابي في القضاء على داعش وعملية العزم الصلب النشطة في سوريا والعراق، لماذا يجري التفريط بهذه المسألة؟ لماذا يجري فك الطوق عن سجن الشدادة وضرب مقاتلي قوات سوريا الديمقراطية حامية السجن؟ هذه أسئلة كبرى. لماذا صمت التحالف الدولي لا يجيب على استفسارات قوات سوريا الديمقراطية ونداءاتها بأن السجون تتعرض للخطر؟ هناك 2000 سجين اليوم في سجن الأقطام بالرقة على ما تقوله قسد. المرصد السوري يتحدث عن 1500 كانوا بسجن الشدادة. القيادة الأمريكية تتحدث عن 200 فقط فروا. الحكومة السورية تتحدث بأنها ألقت القبض على عدد قليل. إذا داخل هذا الجو المتفجر، لماذا يعني نتحدث عن هذا الموضوع بدون النظر إلى خريطة العراق؟ هناك سياسة وظيفية لسلطة دمشق، سياسة أمريكية مع سلطة دمشق الوظيفية، أنها يعني ستتعامل بتهديد خاصرتي إيران في سوريا، حزب الله في لبنان والحشد الشعبي في العراق. وفي الحالتين إذا ذهبت سوريا إلى حرب من هذه الحروب وحاولت الذهاب باتجاه عدم ضبط الحدود، سينتعش الإرهاب مرة أخرى. سيصبح هناك مبرر إذا جاء الشيعة إلى القتال، سيصبح هناك مبرر لدعشنة المناطق الحدودية. هناك خطر كبير، عبث كبير تقوده الولايات المتحدة، وإفشال لنجاحات كبرى راكمتها خلال 10 سنوات من التحالف مع قوات سوريا الديمقراطية. هذه هي المخاطر. اليوم عم نحكي عن 200 دكتور، عم نحكي عن 200 فروا هذا بافتراض مثل ما قالت الولايات المتحدة وقللت الرقم. بس طيب بعدين حكوا عن 7000 واحد، انه في مخطط ينقلوا 7000 واحد. ماشي، ما أنت تحالفت على أساس أنه في قدرة، وقلت وصرحت كولايات متحدة أنه قدرة لدى سلطة الشرع وكفاءة وجدارة بإدارة هذا الملف. إذا عندها جدارة لماذا تخرج 7000 داعشي إلى العراق؟ ماذا لو لم يوافق العراق؟ ماذا لو لم يوافق العراق؟ راح يفعلوا مثل سجن الشدادة، يخرجوهم من السجون من أجل أن يدخلوا الحدود العراقية، وبالتالي يستنفر الحشد الشعبي وتعلى اللغة الطائفية ونذهب إلى صفين جديدة. هذا الخوف وهي المخاطر هل تدركها سياسة توم باراك العابثة في المنطقة؟ طيب ما أنا حكيت من كذا يوم دكتور طارق أنه سياسته تشبه سياسة بول بريمر في 2003 عندما حل الجيش العراقي، وأفضت المسألة إلى انتعاش الإرهاب والتطرف وتنظيم القاعدة وأطنابها في العراق. عندما تضر بمؤسسة أمنية راسخة مثل قوات سوريا الديمقراطية تفككها بهذا الشكل، من سيجمع أشلاء هذه الجماعات التي حاربت الإرهاب؟ من سيجمعها مرة أخرى؟ يعني أنا باعتقادي السياسة التجريبية لتوم براك ومسألة إيذاء إيران من خلال التحرش بالحشد الشعبي جاءت بموافقة تركيا، وتركيا تعرف طلباتها مقابل هذه الخدمة. هي قالت بأنها لن تقف ضد إيران، ولن تقف ضد الحشد الشعبي، ولا تقبل المساس بسيادة العراق. الآن حدث العكس. إذا هناك مستفيد من هذا الجو، من هذا التخليط الحاصل في المنطقة. هنا السؤال: إذا كانت سلطة الشرع تريد لاتفاقية 18 يناير أن تنجح، عليها الاحتفاظ بقوام قسد لأنها القوى الوحيدة التي تستطيع ضبط هذه المنطقة، لديها تجربة طويلة. أنا أتحدث بلغة الناصح الذي لن يسمع أحد. يعني بالمحصلة الاعتداد بفكرة أنه الأمن لعبتنا على ما قاله الرئيس الانتقالي أحمد الشرع، لن يكون الوضع بهذا الاتجاه. تقارير الواشنطن بوست، نيويورك تايمز تتحدث عن أكثر من 2500 داعشي منتشر يقومون بتجنيد الناس. أنت عم تحكي عن حركة عندها قابلية وقدرة وديناميات للتواجد في المنطقة، لا سيما في منطقة فيها أخلاط عشائرية ورغبة لدى بعض العشائر بالانتقام من العشائر باستخدام جماعات من هذا النمط. نتذكر مع بعضنا مأساة الشعيطات، كيف تم الاستقواء بجماعات داعش ضد الشعيطات. هذا المنظر سيتكرر مرات ومرات، هذا هو المخيف. طيب في عندي سيناريو، في احتمال برأيك انه يصير انشقاقات من فصائل احمد الشرع لصالح
تنظيم داعش الذي تقوى الآن بعد خروج كوادره وقياداته وعناصره الخبيرة من السجون، وأنه داعش يقتنص فرصة انسحاب أمريكا وعدم وجود تغطية جوية وطيران وقصف، ويعلن حرب شاملة على دمشق وعلى كل المناطق، على العراق وداخل سوريا والكرد من ضمنهم وربما على رأسهم. لذلك أقول على قسد أن تبقى يعني كنواة تحمي منطقة الجزيرة السورية وليس فقط المنطقة الكردية. هذه تنعكس على الجميع. الإخلال بأمن المنطقة قد يدفع بداعش بجموح وقوة للانتقام من المجتمع في الجزيرة، من الشعب الكردي ومن الشعب العربي على السواء، من خلال الدخول في مباريات دائمة مع السلطة. ولديها وسائلها ولديها قدراتها ولديها الديناميات النشطة أو الآليات النشطة التي من خلالها قد تسعى إلى حتى ضرب سلطة الشرع في تلك المنطقة. وفي ناس ضمن سلطة الشرع يعني غير راضية عن ما حصل ويحصل، لا عن زياراته للخارج، ولا يعني صلحه مع روسيا، ولا استقباله لأمريكا، ولا حتى يعني المظهر له ولعائلته. لا يقبلون، كفروا. كان واحد منهم من اللي فجر حاله يعني بالجنود الأمريكان. يعني فما الضمان انه ما ينقلبوا عليه، او انه طالما في الاصل موجود، الاوريجينال موجود، لا يعني مين بده يضل معك؟ طيب دكتور طارق، يعني خلينا نحكي عن الاعتداد. كان نظام بشار الأسد، وبحسب ما كتبوا كتابه عن العلاقات السورية الإيرانية عبد الحليم خدام نائب رئيس الجمهورية، تحدث بأنه السلطة السورية بأمر من دولة إقليمية حوت القاعدة في سوريا وأقامت لها معسكرات، بعض منها كان باللاذقية، أرسلتهم إلى العراق، ظنت بهذا التذاكي أنه يمكن ضبط الجماعات والتلاعب بها. أخرجتهم من السجون مع انطلاق الاحتجاجات في سوريا، غضت النظر عنهم ولم تضربهم بقدر ما ضربت الجماعات الثانية، وبالمحصلة نال النظام السوري الأسدي جزاء سنمار. الآن أيضا التذاكي بأنه يمكن ضبط يعني تطرف بتطرف أو جماعة مدعومة دولية ضد جماعات نشطة. أنا خايف أنه سلطة الشرع تطلب النجدة يوما ما من المجتمع الدولي، لكن سيترك مثل ما أنا قلت في مرات سابقة وفي أكثر من برنامج، قد يترك الغرب سوريا تتعفن، تغرق في العنف. أنا ما عم بعطي صور أبوكاليبسية أو نهاية العالم لما ستؤول إليه الأوضاع في سوريا، لكن الوضع جد مخيف. لا يكفي الحديث عن 18 يناير أنه هي اتفاقية وحبر على قلم وسنذهب إلى ضبط هذه المنطقة. هذه منطقة من أخطر المناطق، فيها وعي عشائري وعصبيات كردية وعربية، فيها يعني المسرح الذي انتشت فيه داعش أقامت دولتها، دولة كانت مساحتها بمساحة بريطانيا تمتد على سوريا والعراق، بمساحة المملكة المتحدة وليس إنجلترا. وبالتالي الخوف اليوم هو أمر مشروع يجب أن يطرح على طاولة النقاش بين دمشق وقسد. لدينا مخاوف مشتركة. الولايات المتحدة ستنسحب، في المحصلة ستنسحب، هي في حكم المنسحب. هي الآن إذا قامت داعش الآن بمهاجمة السلطة السورية لن ترفع طياراتها لتدافع عن سلطة دمشق، ولن تأتي تركيا لتدافع عن سلطة دمشق. سنترك وحيدين كمنطقة وكبلد. هذه واحد من المخاوف أطرحها على قسد وعلى دمشق أيضا. قلت في كذا مرة يعني اتفاق 10 آذار، قلت أنه صمغ العلاقة هو مكافحة الإرهاب في سوريا وبرعاية من الولايات المتحدة. العكس يجري، إذن يتم تحطيم سوريا بهذا الشكل. هذا هو الخوف دكتور. امريكا كانت تقول انه راح يصير تعاون بين قسد وبين السلطه لمكافحه داعش، والسلطه راح كان تستفيد. سيناريو جيد، كان سيناريو جيد. نعم، ستستفيد من الكوماندوس ومن التجربه والخبره لدى قسد. والان في غضون ايام واسابيع قليله أمريكا تقول سننسحب وستأخذ معها معتقلي داعش أو ما تبقى منهم. تتحدث عن 7000، ربما يعني يتبخرون بين ليلة وضحاها ويظهرون كمسلحين مدربين، لديهم هيئاتهم، لديهم الأسلحة وسيارات التويوتا الحديثة، ويعاد السيناريو من أول وجديد، وهذا ليس مستبعد. وعلى الذين الآن يحتفلون بقدوم ميليشيات وفصائل سلطة دمشق أن يحتسبوا جيدا بأن أبنائهم سيكونون وقودا للحرب القادمة، سواء مع داعش
أو سواء إذا تم توظيف هذه السلطة في الهجوم على لبنان أو على العراق، يعني في السيناريو الذي ذكرته. طيب، استهدفت داعش الحقول النفطية في منطقة دير الزور، كونيكو والعمر والورد وغيره. ما الذي سيمنعها مرة أخرى لاستهداف الاقتصاد السوري؟ ما الذي سيعطي الشركات الأجنبية الضمان بأنها ستعمل في منطقة لا يوجد فيها أمان؟ يعني اللي حكيناه هو مو أقرب إلى سيناريوهات نتمنى أن تحصل لأجل أنه نقول بأنه نحن كلنا صح كمنطق لا يفكر. لا لا، يعني أنت ربما، عفوا زميل شورش، أنت شاهدت يعني صيحات كربلاء نحن قادمون، علم داعش على يعني فوق مدخل مدينة الرقة. وفي صيحات مقابلة من الحشد الشعبي تجاه نعم دمشق. نعم، يعني الذي يقول كربلاء نحن قادمون، هذا فكر داعش، يعني لن يسيطر عليه أحمد الشعب، لن يكون من البساطة والسهولة أن تسيطر عليه، وهو ليس فرد، يعني هم بعشرات الآلاف. العراق اليوم في استنفار عظيم، في قلق كبير من انتقال الأمور باتجاه الداخل العراقي، استنهاض المجتمعات السنية داخل العراق. هناك خوف داخل العراق، هناك خوف داخل لبنان من الوافد الجديد للحكم في سوريا. نحن قلنا ومن البداية يجب أن يكون الجيش السوري جيش متواضع، مهمته حماية الحدود وليس تهديد حدود الآخرين، مهمته الاتفاق على أن يكون حارس للدستور المستقبلي ومؤتمر للسياسة. تشكيل الجيوش بهذا الشكل الفئوي والذي يتم إخلاط متدرجة من حيث الجهادية ومن حيث الأفكار العابرة للحدود هو أمر مخيف جدا. في لحظة ما يعني أنا ما بتمنى سوريا تندم على خياراتها، هذا يضر فينا كلنا جميعا. لكن اليوم المصلحة أن تبقى قوات سوريا الديمقراطية، هذا مصلحة سوريا ومصلحة الجزيرة أولا، مصلحة سكان هذه المنطقة، مصلحة السلم الأهلي. إذا يجب الذهاب باتجاه وقف إطلاق النار، الذهاب إلى تأمين بيئة حقيقية للتعاون بين الجنرال مظلوم عبده والرئيس الانتقالي. هناك مصلحة مشتركة ما حتخدمنا تركيا ولا الولايات المتحدة في لحظة ما. ما لازم نهدد دول الجوار، نسميهم عناصر غير منضبطة. معقول جيش كامل يقوم على فكرة أنه لا يكون منضبطا؟ حاربت هذه الفصائل قوات سوريا الديمقراطية، فصائل في هذه السلطة، بدون إرادة وزارة الدفاع السوري وبدون أوامر مباشرة من القائد العام للجيش والقوات المسلحة وفق الإعلان الدستوري أحمد الشرع. مع ذلك قالوا تصرفات فردية، ذهبوا إلى الساحل وارتكبوا ما ارتكبوا وقالوا تصرفات فردية، في السويدة تصرفات فردية، الآن يتم حصار كوباني والمناطق الأخرى وربما تكون تصرفات فردية. هل سيكون اجتياز الحدود تصرفا فرديا؟ يعني ما ممكن بكرة تتصرف العراق عملت عملية داخل الأراضي السورية من مدة وألقت القبض على أمير داعشي وأخذته بالسمتيات إلى داخل العراق. هل يمكن أن يتكرر هذا السيناريو والعراق يتكئ على المادة 51 من ميثاق الأمم المتحدة الذي يبيح له في حال الخطر إقامة عمليات عسكرية في أراضي الجوار؟ ماذا عن لبنان وقصة حزب الله؟ ما دخل سوريا بهالقصص هي؟ ما احنا اتفقنا انه خلاص يعني بدنا نتفق مع كل جوارنا، لا ان نكون جزء من منظومة جوار معين ضد جوار آخر. هناك الكثير من المخاطر مبنية على فكرة الحرب الآن في شمال شرق سوريا. يعني صحيح نقاشنا كله كان عن داعش، بس الحرب في الجزيرة السورية هو الذي سيغذي الإرهاب. عندما يعني نخرج ويكون مقابلنا واحد من السلطة، يعني تراه سعيدا عندما يقول لك دولة وظيفية، انه خلاص صرنا حلفاء امريكا والمجتمع الدولي، ونحن حكومة شرعية مقبولة لديها ممثل في الامم المتحدة. طيب يا اخي، مثل ما انت يعني اشرت في بداية البرنامج، اذا امريكا تتخلى عن اقرب حلفائها فرنسا، اوروبا، فرنسا. كيف ما راح تتخلى عنك انت؟ يعني شو الضمانه انه ما تصير دوله وظيفيه، انه امريكا تقلب عليك، يعني تترك لوحدك انت وداعش، وانت والحشد العراقي، وتركيا كمان تتخلى عنك؟ يعني شو راح تكون انت حققت للشعب السوري؟ الدولة الفاشلة دكتور لا يوجد من ينقذها. الصومال جواره لم ينقذه لما تحول إلى دولة فاشلة. لبنان بعد أن تحطم ما وجد أحد يدعمه. العراق عندما كان يتحول إلى دولة فاشلة
حاولت جميع الدول الانتشال، وبالأخير راحوا للعبة السياسية الداخلية والخيارات التسووية. موافقات بين الكرد والسنة والشيعة أنتجت لغة مشتركة اسمها عملية سياسية. اليوم في سوريا أو في أي دولة فاشلة، وسوريا دولة فاشلة مش عيب يعني إنه نصرح، يعني بعيدا عن ملامح السؤدد وساحة الأمويين والإضاءة والبهرج، سوريا اليوم دولة فاشلة لا تستطيع أن تقوم إلا باتفاق وذهاب إلى مؤتمر وطني عام يعالج كل المشكلات. وكررنا أكثر من مرة، لا أحد يطلب رأس السلطة ولا أحد يطلب أن يكون في السلطة من السوريين. هذا مجتمع متعب. لكن إذا تعفنت الأوضاع وتحولنا إلى أبعد من دولة فاشلة إلى دولة يغمرها الإرهاب والتطرف، وقت ذاك لن يسعفك العالم، لن يساعدك. ستصبح مسؤولية العالم ضبط الحدود فقط، حدود الخارجية لسوريا، لكي لا تتعطل مصادرهم. 15 سنة ما كان العالم محتاج سوريا بشيء. فرضوا عقوبات على بشار الأسد ولم يساعدها سوى أصحاب الوعي المتطرف الديني، إيران مثلا، أو الدول التي أيدت التطرف في المقلب الآخر. وهذا ما كان مساعدة للسوريين، هذا كان مساعدة لأطراف الحرب الأهلية. اليوم الأولوية راح تكون كيف تؤمن حدود تركيا 910 كيلومتر، كيف تؤمن حدودك مع لبنان 160 كيلومتر، ومع العراق 400 وشوي كيلومتر. يعني الأولوية ستصبح لتأمين الحدود. كل دولة رح تطلب العون الخارجي لتأمين حدودها لكي لا تصبح سوريا. هذا هو. ال- خطاب الشحن والتحريض لدى إعلام السلطة والإعلام العربي الرديف. أنا بتقديري الاستقطاب اللي سعت إليه السلطة لتصير السنة إلى يعني قوة قاهرة لجميع المخالفين، والتلويح بأن هناك مؤامرة أقليات، ومؤامرة من قسد، ومؤامرة. سيكتشف السوريين بالمحصلة أن ليس هناك مؤامرة، أنه ليس هناك مؤامرة سورية ضد السوري. ما بقول محصلة الجماعات الأهلية كلها السورية. متى سيكتشفون ذلك أنا ما بعرف. لكن أي بيت من بيوت السلطة يقوم على فكرة الاستقطابات سيشهد استقطابات بداخله أيضا. عندما قامت الدولة المصرية بال 52 على فكرة الاستقطاب بين البرجوازية وبين الطبقات، عززت الشرخ داخل المجتمع، وبالتالي حدثت استقطابات داخل بيت السلطة. وكل الأنظمة هيك، كل الأنظمة اللي تصل بانقلابات أو بوضع غير انسيابي ديمقراطي رح تشهد تشققات بداخلها، رح تشهد مشاكل بداخلها. أنا ما بحكي نبوءات، أحكي تاريخ يمكن إسقاطه على الحالة السورية مع القياس مع فارق، الفارق بأحوالنا يعني. وبالتالي فكرة التجيش الإعلامي تنفع مع عدو خارجي. يعني عدو يتربص بك يريد حرب عليك، ممكن تعمل هيك جو ضد دولة معينة تحاول تضربك، بس انك تعمله ضد ابناء بلدك، فهذا هو يعني ال- المزيج القاتل اللي ممكن تحطه بقنينة ويفجر كل البلد. اليوم اليوم في خوف دكتور من إمكانية انه نشهد صراعات جهوية وصراعات على السلطة داخل السلطة. يعني علاقة رجالات السلطة ما راح تكون أقوى من علاقة عبد الناصر بعبد الحكيم عامر، ولا أقوى من علاقة حافظ الأسد مع محمد عمران وعبد الكريم الجندي وصلاح جديد. ما راح تكون أقوى من علاقات خروتشوف بالمنظومة الشيوعية. ما حتكون أقوى. يعني بالمحصلة في جزء من التغلب الداخلي حيجري. إذا الذهاب لعمليات سياسية بدل القصف وبدل الكلام والاستقطاب والخطابات والكراهية. يعني أنا مستغرب كيف نستغرب نحن اليوم من عرض مشاهد قتل المدنيين الكرد وإلحاق الأذى بهم، وشاهدنا ذلك في سويدا وفي الساحل. لازم ما ننصدم. هذا هو شكل وأداء السلطة في حروبها الداخلية. لا، هلا بالنسبة للسلطة التكفير شغال، يعني التكفير داخل وخارج السلطة شغال. أنا من مدة سمعت خطبة لهاني السباعي، منظر معروف يعني، هو اللي كتب مقدمة كتاب أنس خطاب حول الخلافة، وكان يكفر أنس خطاب، يكفر أحمد الشرع، يعني مسميه العميل 90. آه، مستقبل الهدنة برأيك يعني في الساعات والأيام القادمة، رد فعل السلطة، هل ستنجح الهدنة؟ أنا العودة منطقيا دكتور أقول يجب على قسد أن توافق على الهدنة. عفوا، ليس الهدنة، على الاتفاق. الهدنة من طرف قسد لا يوجد نار يطلق من مناطقها، هي الطرف المحاصر.
لا يمكن لمحاصر أن يذهب باتجاه خيارات يعني مميتة بهذا الشكل. لكن أنا باعتقادي معنا 24 ساعة أو 48 ساعة إلى إتمام توقيع الاتفاق بشكله النهائي وبضمانة أمريكية. وأنا باعتقادي اليوم الرجل الذي لا نثق به ولا يجب أن يثق به السوريين، توم باراك، كان بحسب ما أوحي كان إيجابي جدا وقال سأكون إيجابي هذه المرة. الظاهر المرات الماضية ما كان إيجابي. السبب برأيك في تغيير، في ضغوط؟ يعني في خوف من أنه تنفلش العملية داخل سوريا، يعني نذهب باتجاه إبادات يتحمل هو وزرها. يعني لن تكون مثل الإبادة الدرزية، ستكون أكثر مضاعفة. الإبادة الدرزية كان في تدخل إسرائيلي وضع لها حد. في الحالة الكردية قد تصبح حرب إثنية، ذات طابع إثني، حرب الجار والجار، وهذا أمر مخيف. وعند السلطة القدرة لأخذنا لمنطق حرب الشارع والشارع. جربناه باللاذقية، ما جربناه مع البدو الدروز، وجربناه مع ضد المناطق الحارات المسيحية. ليش ما بنجربه مع الأكراد؟ ما عندنا حصانة أصلا لنقول أنه ما ممكن يجربوا هذا الشيء مع الكرد. إذا رفعوا سورة الأنفال على الكرد، سورة الأنفال، والكرد في معظمهم مسلمين سنة، تحدثوا عن فتوحات أيضا. وفتوحات والتكبيرات من أجل الفتوحات والانتصارات. انتصار على من يعني بالمحصلة؟ وبالتالي أنا باعتقادي موافقة قسد هي الأساس على النقاط، على أن تكون عملية الاندماج آه، يعني عملية كريمة لا يجوز فيها إهانة أي طرف. صيغة اللا غالب ولا مغلوب. لا يمكن أن نقول الطرف الفلاني انتصر على الطرف الفلاني ونسميه اتفاق. لا يوجد اتفاق أصلا بين مهزوم ومنتصر. الاتفاق يعني أن الطرفين انتصرا ووقعا على عقد، هذا العقد بموجبه تمشي الأوضاع داخل المنطقة إلى أن نوصل لمرحلة التطبيع. خلال سنة واحدة حصل استقطاب الله مولاه بين الكردي والعربي وبين المسلم يعني هناك حالة استقطاب بحاجة إلى تطبيع. الآن الأولوية هي للتطبيع. أنا باعتقادي وقف إطلاق النار، توقيع الاتفاقية، التطبيع المجتمعي، الحفاظ على السلم الأهلي. بعدين منناقش مواضيع لن تحدث في سوريا اللي اسمها الديمقراطية والحداثة والدستور والمواطنة. عرفنا من هالمواضيع. لا الغرب بده ديمقراطية في سوريا ولا السوريين بدهم أصلا. ما لاحظنا اختفى الديمقراطيين السوريين أصلا من وجه المسرح السياسي وتركنا وحده. ما بدنا نحكي بالديمقراطية، بنحكي اليوم عن أولويات هي وقف إطلاق النار، تنفيذ بنود الاتفاق بشكل عادل كريم يحفظ كرامة من قاتلوا داعش ومن حافظوا على استقرار المنطقة وعدم الجرافة باتجاه حرب أهلية. ثلاثة، أن نذهب إلى تطبيع العلاقة الاجتماعية وهذا الشرخ بحيث ما تحصل جرائم وانتقامات داخل سوريا. هي ثلاث خطوات. على كل نخوض في تطورات غدا إن شاء الله في أكيد. برنامجنا اليومي إلى أن يعني تنتهي هذه الأزمة على خير إن شاء الله رغم كل ما جرى. سميل شورش درويش، شكرا جزيلا لك. جزيل الشكر دكتور. بس. تحياتي، إلى اللقاء غدا إن شاء الله.